الرحمن المنعم المنان الذي من على أهل الإيمان بدولة مستقلة من أجمل البلدان ألا وهي باكستان للبر والتقوى والإيمان واندلعها من عباد البقر والأوثان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله النبي الذي أتى بالبرهان. قال الله تعالى في محكم تنزيله: إذا جاء نصر الله والفتح صدق الله وهو أصدق القائلين. أما بعد، يا رجال الأمة الإسلامية، إن الاحتفال بالأعياد القومية مبعثة الشعور بالكرامة الوطنية وتمجيد الحرية وتوجيه الهمم إلى الأعمال العظيمة للنهوض بالأمة في كل مناحي حياتها داخلية وخارجية ومدنية وعسكرية. يا شباب الأمة، هل تفكرتم يوما لماذا استقلت هذه البلدة؟ ولماذا قدمت ترعيات قبيلة لاستقلالها؟ ولماذا ترك الآباء أبنائهم يتامى؟ ولماذا ترك الأزواج زوجاتهم أرامل؟ هل هذه كلها تضحيات نفسية لأجل المال، لأجل التجارة، لأجل القطع الأرضية، لأجل الرياسة والوزارة؟ لا، بل أسست هذه البلدة على كلمة طيبة: لا إله إلا الله، وأسست على اسم الإسلام والقرآن والنبي الفرقان. يا محبي باكستان، هذه الدولة التي نعيش فيها عيشا رغيدا قبل أن تستقل كدولة كانت كتشف القارة الهندية، وكان المسلمون والهندوس يتعايشون معا مع اتباع الديانات الأخرى. فقاوم المسلمون بثورات عظيمة ومنظمات عديدة كمنظمة سيد إسماعيل الشهيد رحمه الله، فلذلك هجم عليهم أعداءهم من الكفرة والزنادقة حينا بعد حين، فصاروا محصورين من كل جهة وجانب، وهم مستضعفون في الأرض، فصاروا يقتلون أولادهم ويهتكون أعراضهم ويسلبون أموالهم وأثابهم ويهدمون بيوتهم وديارهم ويحرقون أراضيهم ومصانعهم. فبالجملة ليس في مشارق الأرض ومغاربها وأريافها ومناطقها وفي ولايتها ومحافظتها التي عليها يد الأعداء، والمسلمون لم يألوا جهدا يتقدمون قدم بعد قدم حتى حصلوا على مملكة مستقلة يعرف العالم اليوم باسم باكستان، وذلك في 14 من أغسطس سنة 1947 للميلاد. فرفع العلم في غربها بيد عالم النهرين الشيخ شبير أحمد عثماني بقيادة محمد الجنان. يا محبي باكستان، كثير بنا أن نجعل هذا اليوم عيدا وطنيا ليقوم ذكرى لأبطال المجاهدين وقوة